اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عالسلامة، مرحبا بكم معنا اليوم. باش نعمل مع بعضنا شوكولاتة دبي. لهنا عندنا الشوكولاتة هذه، شوكولاتة غامقة وفاتحة، يعني هذه فيها الحليب وهذيك فوندون في نسبة قليلة تاع الحليب باش نذوبوها. هاوكا هنا باش نزيدوها شوية حليب. هاوكا كان جبتكم ناقصه الحليب زيدوا شوي، المهم زيدوا بشوي بشوي وشوفوا القوام نتاعها كيفاش، ما تجيش خاثره برشا وما تجيش خفيفة برشا. هكا c'est bon القوام نتاعها باهي. هكا تو باش نحطها انا في القالب هذا، عندي كان النوعية هذه. هكا نقعدو هكا نعملو لها هكا. واذا فما شوكولاتة زايدة نحاوها نقصو يعني. تو باش نحطها في ال congélateur خليها تجمد ونمشو نقدو الكنافه نتاعنا. هنا حطينا الزبدة تذوب باش نبدو نحمرو في الكنافه نتاعنا. نقعدو نحركو فيها هكا لين تحمر شوية، مش تتحرق، تحمر يعني تولي هكا لونها ذهبي شوي. هذا هو اللون اللي حشنا بيه. ولهنا عندنا الزبدة هذه حاضره متاع ال pistache باش نخلطوها هكا. هاكا لهنا حاطينه باش نخلطو. لهنا الشوكولاتة متاعنا شدت روحها، تو باش نصبوا عليها الخليط متاعنا. نبسطوها تو بالقداف. تو باش نرجعوها لل congélateur ومن بعد نخرجوها نقدو لها الشوكولاتة. توا بعد ما شدت روحها شوية عاودنا ذوبنا الشوكولاتة متاعنا وباش نغطوها ومن بعد نرجعوها كالعادة لل congélateur. هكا توا باش نرجعوها لل congélateur. وهذه الشوكولاتة متاعنا بعد ما بيتناها ليلة كاملة نشوفوا الاختراع متاعنا صح. وهذه الشوكولاتة متاعنا حضرت.